أنا اسمي مريم بنت خليفة العامري، وإحنا موجودين هنا على أساس إنه نحكي قصة أبوي ونستمع منه ونفهم ونعرف الماضي يعني، وكيف هو الحين نشوفه يعني كشخص قدوة بالنسبة لنا نحن كأولاده يعني. اليوم بنسولف معك، خبرنا قصص عن الماضي والأشياء اللي سويتوها، تعطينا تجربتك عن الحياة، لكن بنسحب بطاقة وفي البطاقة سؤال، وعاد أنت يعني طيب جاوب على حسب السؤال أو زين. هنا مكتوب وين متى مولود؟ كان هو التاريخ الهجري وحولت إلى تاريخ ميلادي وصار 4 نوفمبر 1953. يعني كم عمرك تو؟ عمري 30 سنة. خلص 66 ما شاء الله. أيوة. بعد ما يصيدنا الريدات. انزين. لما نشأنا ما في مدارس، ما في مستشفيات، ما في شيء. كانت الحياة صعبة، وكان عاد التعليم الوحيد هو أن يودونا إلى مدرسة قرآن. أيوة. وكان في مكان يعني ولا تحت السدرة يعني السدرة قريب المسجد. صحيح يعني. أيوة. أصلا نستخدم مرافق المسجد من ناحية الماء والشرب وكذا، ما كان في المسجد والظلة تحت السدرة. أيوة. ما كان. أبوي بالنسبة أنا أكبر أولاده، وهو طيار، كان طيار في سلاح الجو سلطاني. أنا بالنسبة لي أشوف أبوي قدوتي في واجد أشياء في الحياة، في تنظيمه للحياة، في اجتهاده وكفاحه ومثابرته على أساس أنه هو يبني مستوى معيشي زين يعني لينا نحن أولاده. واجد يحب القراءة، أنا أخذت منه هذا الهواية، لما أشوفه كان يقرأ طول الوقت يعني كنت فضولية، وعنده كانت كتب في مكتبته، كنت أنا أروح أقرأ بعض الكتب من يوم أنا صغيرة يعني، كنت أحب فضولية، كنت أحب أشوف وش يقرأ هو. إيش المقارنة بين الحياة في هذاك الوقت وبين الحياة اليوم؟ عاد أنت خبرنا كل شيء، عاد واجد فرق طبعا. الحياة الأولى فيها إيجابيات وسلبيات. أيوة. والحياة الآن فيها أيضا إيجابيات وسلبيات. إنزين. الإيجابيات الأولى من الناحية الاجتماعية، الكل يتعاون مع الكل. أما السلبيات كثيرة. لا توجد مستوصفات، خلي عاد المستشفيات. كان صعب واجد الناس توصل أيوة، هذه من السلبيات. وإيجابيات في هذا العهد كثيرة، من ناحية الرعاية الصحية، المواصلات، الطرق، التوظيف، أشياء كثيرة يعني. والتعليم على كل المراحل إلى الجامعة. لكن اختفت الروح الجماعية. فمع زيادة التمدن الروح الجماعية اختفت، ما اختفت، تلاشت يعني بالمرة، ولكن ليست مثل الأول، قلت. تجمع يعني ما شيء. وأتذكر كنت تخبرني عن التعليم يوم كنتوا تدرسوا، كان ما عندكم كهرباء، كيف تذاكروا بالليل؟ تنافس شديد. المذاكرة في الليل، الطاولة كرتون ونخش رجولنا الكرتون، وسراق فانوس. العمانيين يقولوا هذا حل تراب، يسوى على التراب، وهو الكيروسين يعني، اسمه الحقيقي كيروسين. وهو ذاك السراق استخدمه كل البيت، مرة يشلوه عنك، مرة يحرقوا لك اياه وكذا، وذاكرنا الحمد لله. كان من بداية طموحك تكون طيار؟ لا، أنا كان في البداية يعني نحتار نشوف المدرسين ومستواهم ويعرفوا، كنت لما أكون مدرس أو طبيب. لكن لما تولى صاحب الجلالة وصارت يعني يدوروا على الناس كذا، جاي مدرسة حفص بن راشد يروحوا المدارس وكذا، وفي سووا مقابلات عند الطلبة، طبعا الطريق المدير يعني يجيب من الصف الفلاني كذا فلان وفلان، الصف الفلاني كذا وكذا. فكان في إغراءات كثيرة. أنا يعني كنت أنا حاب أني أواصل تعليمي يعني، أواصل تعليم.
أول لما فتحوا المدارس كان مثل الغيث على أرض قاحلة، على أرض عطشان، الكل متعطش، كل العمانيين باغين يدرسوا يعني. أيوة. كان فتح رحم الله صاحب الجلالة، نادى بالتعليم ولو تحت ظلال الشجر، وفعلا أنجز وعده يعني، جزاه الله خير. شوف أبوي متبني نفس حكمة قال سلطان قابوس، ما يتدخل في شؤون الآخرين. ويمكن هذه أكثر شيء أنا تعلمتها الحين منه، إني ما أتدخل في شؤون الآخرين وما أحب حد يتدخل في شؤوني. فهذا يمكن أكثر شيء أحبه. أحب فيه الصبر وأحب فيه الحوار. يعني أبوي يحاورنا، ما يفرض علينا، هو يحاورنا إنه نحن نسوي كذا وكذا، بس عمره ما فرض علينا هذا الشيء حتى لو هو ما مقتنع بالموضوع. فهذا يمكن أكثر شيء. وأكثر شيء أحبه إنه عفوي مع أولادنا الحين، يلعب معاهم، يلعب معانا نحن، ما أنه هو كبير خلاص فصل نفسه عنا، لا، نمزح، نجلس، نلعب، نضحك معاه. يعني بالنسبة حال أبنائه نحن نكلمه كأنه صديقنا. أبوي يمكن من النوع اللي عادي يحضنك فجأة، نحضنه فجأة حتى نحن كبار هو كبير، فهمت؟ في بعض العائلات لا، يعني في حدود ما بينهم وخوف وكذا، بس نحن لا، بالعكس نستمتع واجد في طلعاتنا وروحاتنا معاه، لأنه دائما يقول قصص وينكت ويحضننا ونجلس معاه ونسولف معاه كذا يعني. يمكن هذه الأشياء. إنزين، السؤال اللي بعده، أكثر لحظة حزينة تتذكرها من الطفولة؟ أكثر لحظة حزينة لما توفت والدتي وأنا غير موجود. أنا كنت في الخارج أدرس، هذا في عهد السلطان قابوس رحمه الله. لا وحيت عليها وهي مريضة كذا، ما حد خبرني، ولما جيت عاد كل شيء منتهي. الله يرحمها ويغفر. هذه صراحة إلى الآن يعني أشوف إنما لما جاء هذا الخير والكهرباء ومعي حكومة وبيوت مسلحة كذا، احنا كنا أول عايشين في سعف وفي هذا وفي تعب، فأتذكر يعني إن ما أخذت الراحة مثل ما أخذنا احنا يعني. فهذه حزينة يعني، مش لحظات مستمرة عندي. بعدها موجودة. أتذكرها. أيوة. الله يعوضها إن شاء الله في الجنة. إن شاء الله. عشان كذا سميتني باسمها. أيوة. سميتني مريم على اسم جدتي. خبرنا واحدة من أكثر اللحظات اللي حسيت فيها بالفخر. أكثر اللحظات حسيت فيها في الفخر لما دخلنا سلاح الجو. مرينا بالتدريب العسكري ودورات كثيرة، وبعدين الناجحين يرسلوهم لبريطانيا. درسنا في منطقة اسمها بيرث في اسكتلند، والمدرسة هذه كانت تأخذ يعني كثير من الطلبة، فصار عدد الطلبة كثير جدا، أكثر ما تستوعب المدرسة، فكان عندهم عدد الطائرات محدود. خبر سلاح الجو، قالوا لنا خلاص احنا متعاقدين مع كيدلينغتون في أكسفورد في إنجلترا، وحولونا هناك وتخرجنا من هناك، ثم دورة متقدمة في مصيرة لمدة سنة، وكان التخريج سيكون في يوم معين على يد صاحب الجلالة الله يرحمه السلطان قابوس. فاحنا مصفوفين طابور أمام القصر، قصر السيب، على أساس صاحب الجلالة يجي يضع علينا الأجنحة، أجنحة الطيران. الله. أيوه. ويجينا مطر واحنا لابسين ذاك الدريس اللي ما يسميوه مال المناسبات. أيوه. أبيض وكذا ويجي مطر، ضربنا مطر. أمر صاحب جلالة أن التخريج في بهو القصر داخل. ما شاء الله. ورحنا. أيوه. كان تلك أجمل لحظة يعني. لبسكم الأجنحة نتخرج في القصر يعني، ما مثل بقية ناس برا يعني في الميدان. سبحان الله. في القصر، وصاحب الجلالة بنفسه يثبت علينا الأوسمة. جميل. الأجنحة يعني. أيوه. كان لحظة مميزة صراحة. سؤال شوية صعب، هل تفكر في الحياة بعد الموت؟ أكيد. الحياة بعد الموت هي الحياة بعد الموت. هذه بس مرحلة يعني. هذه ترانزيت. هذه بلغة الطيارين. هذه مرحلة. الإنسان لو يعيش يعني
عمر سيدنا نوح يعني أكثر من 1000 سنة. فسألوا كيف وجدت الدنيا؟ قال بيت له بابان، دخلت من الأول وخرجت من الثاني. وهذا عاش أكثر من 1000 سنة. فما بال هذه الأجيال هذا قلتوا اللي يعيش 60 70 يعتبر معمر عاد. أهم شيء في الحياة هذه على أساس الإنسان ليس فقط الصلاة والصوم والزكاة، هذا من أساسيات بديهيات الإسلام، لكن الإسلام الحقيقي كيف أنت تتصرف مع المجتمع، كيف تتصرف في وظيفتك، كيف تتصرف مع أهلك، كيف تتصرف مع الناس الآخرين كذا. لا تقول أنا بس مسلم وصلي وصوم وحج واعتمر، هذا ليس كل شيء. حضر نفسك للأسئلة، والرسول صلى الله عليه وسلم يقول لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، كل عمرك تم سويت، وعن شبابه فيما أبلاه، يعني في فترة النشاط والقوة الجسمانية وكذا مو سويت. وعن المال سؤالين، من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به. الشخص صلي وصوم وكل شيء وانضبط يعني بالهذا، لكن فكر في هذه الأسئلة فكر فيها. فكذلك يعني لازم الإنسان يعني أنا أتبع الحكمة اللي تقول أعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا، بيت وسيارة وكذا، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. كنت قاعدة أقول في داخلي بيقول هذه العبارة لأنك دائما تقول لي إياها. آخر سؤال، نصيحة حالي أو حل غيري؟ تنظيم الوقت مهم جدا جدا. أي شخص ينظم وقته ما بيحب نفسه من أي شيء. اللي يحب كرة قدم بيلعب كرة قدم، واللي يحب مشاهدة برامج معينة بيشوف برامج معينة. برمجة الوقت مهم جدا، هذا أول شيء. والثاني الطموح. إذا ما حققت شيء مثلا وانت تريده، فكر في البدائل وشوف الأنسب لك حسب قدراتك الذهنية الجسمية والمادية أيضا. أهم شيء تكون طموح. أيوة. ويعجبني الشخص اللي هو يحقق يعني طموحاته بخطوات مدروسة. يعني ستجد بعض الناس مثلا اليوم توظف عاد مطلع سيارة، أيوة، ويصير بيشتغل سنتين يعني حتى ما يحصل مصروف يجيب، كل حال مصاريف سيارة وحال أقساط البنوك والسيارة. لا، ابتدي حياتك بكل بساطة يعني ما ضروري هذه المباهاة هي هذه اللي تضيع الشباب. يعني أبوي كان يخبرنا 3 أشياء في الحياة. كان يقولنا تاخذوا أي قرار في حياتكم ما عندي أي مشكلة، بس أهم شيء الدين والعلم والأخلاق. فإذا حافظتوا على 3 أشياء، أي شيء ثاني في قراراتكم، بتريدوا تشتغلوا أي مكان، تدرسوا أي مكان، تتخصصوا أي مكان، أي تخصص، هذا مسؤوليتكم أنتوا تتخذوا القرار. بس أهم شيء هذه 3 أشياء تحافظوا عليها. فعطانا الحرية إن نحن يعني نتحمل مسؤولية قراراتنا وكذا، بس كان إنه يعني يوجهنا. وأنا أقول يعني لأولادي أو للشباب يعني حاول أنك تدخر من راتبك ولو 10%. ولو 10% حاول تدخر، لأنك أنت عندك سيارة وتدفع أقساط، لا سمح الله قال لك حاجة تعطلت في السيارة وتريد 200 ريال وأنت ما عندك 200 ريال. هي كأبسط مثال. بالنسبة لأصحاب الأسر وهذا، فالمطلوب نوفر هنا أكثر من 10% يعني. فالإنسان يشتري الحاجات الضرورية الأساسية، وما يشتري الكماليات إلا لما يكون عنده فايض. أيوة. من الفلوس. الكماليات هذه ما تعيش الشخص يعني. بس مجرد رفاهية. شكرا على وقتك وقصصك الجميلة اللي قلت لنا إياها. والله أتأمل إني أعطيت فكرة يعني. أكيد شيء قصص ثانية بس يعني كثير طويلة. شكرا، أحسنت. كانت تجربة جدا جميلة. يعني أنا كنت دائما أحب إن أبوي يقول لنا قصصه، حتى حال إخواني، لأنه هم يمكن شفنا نحن كل شيء جاهز في الحياة،
المدارس كانت موجودة، المواصلات كانت موجودة، المستشفيات كانت موجودة، بس ما عشنا المعاناة اللي هم عاشوها لين ما وصلوا. لذلك هم يقدروا هذه الأشياء، نحن ما نقدرها، وبالتالي لما جاتهم كانوا هم يعني مستعدين إنهم هم يتعلموا كذا. فيمكن هذه واحدة من ضمن الأشياء اللي واجد تأثر فيني أنا شخصيا، إنه لو كان ما عندي كل هذه الأشياء أنا كيف كنت بكون الحين، حتى كبنت يعني. سالفة إنه أنا أدرس وأطلع وأروح وأشتغل ما كان قبل، يعني كان هذا الشيء موجود. فأقدر هذا الشيء، أقدر اللي عندي موجود عندي من قصص أبوي وأمي، إنه كان ما عندهم هذه الأمور كلها. فنحن يعني محظوظين إن إحنا عشنا في هذا الجيل، فلازم يعني نشتغل على أنفسنا أكثر على أساس نطور بعد الأجيال القادمة. هذه من ضمن الرسائل القوية يعني اللي أنا شخصيا أؤمن فيها يعني.